فهاد لكم كما كتشوفوا اليوم غنديروا الدجاج معمر بالمعدنوس، كيجي هائل، كيجي زوين بزاف بالخضار في الفرن. المهم تبعوا الطريقة باش تعرفوا. اول حاجة كنديروا المعدنوس بكثرة، كان باش هو اللي غنعمرو به الدجاج. كنديروا التوابل، داك الثومه، البزار، الخرقوم، شوية الكمون، شوية الحرور، السمن، زيت البلدية. كنديروا كبيده كنشرموها مزيان. من بعد كنشرمو الدجاج، كنعمروها بداك المعدنوس، كنديروا الخضرة حتى هي كنفوروها. من بعد ملي كتفور كنديروا لها معدنوس، الثومه، الحرور، البزار، الخرقوم، سكينجبير. وكان كما كتشوفوا هنا ملي كتفور كندهنوها بداك التوابل وكندخلوها الفرن باش كنطيبو. كتحمر لينا ديك الخضرة كتجي زوينة، كنسوطي بحال غتسوطيها. من بعد كنشدو داك الدجاج كنديروه في ورق المطبخ و papier aluminium وكندخلوه الفرن حتى كيطيب. ومن بعد كنخرجوه كندهنوه وكندخلوه كنرجعوه يطيب، كيجي هائل. جربوها وما غاديش.